ننتظر، راح يرمي. لحظة. راح يتحرك. يلا تعال. لازم الواحد ياخذ النجاح، يعني godkänt بالسويدي يعني معناه يعني شلون يعني ناجح بالرماية. لازم أربعة في أربعة، لازم يعني 4 سيريات، 4 مجامع، مو سهلة أبدا. 2، راح تيجي الثانية. الله ياخذ يعني ينجح بالاختبار. يلا يشترك بالصيد الآلي. هذه القواعد موجودة بالسويد. شكرا. كنا في ميدان الرمي اليوم. ميدان الرمي للصيد الآلي، الأيل الآلي نفس الشيء بالسويد يقولون آلي. يا يمان راح يطلع مرت اللخ. دقيقة وين راح هذا؟ اجي اللوحة أو الصورة يعني الهدف. طلع مرت اللخ ينتظر، وحدة من هو واقف وحدة هو من هو متحرك. يا صعبة مو سهلة ترى. ها دقيقة هسه راح يتحرك. يلا زين جيد. شكرا اعزائي. هسه انا راح ارمي، طبعا لازم هاي مال اذان، حتى اذان لما تخرج هاي الطلقات هنا جبتها خليها بعد ما فاتح. هسه اشتريت هاي وحده ثانيه، ما اقول بيشت يعني سعرها بيش، خليها صنطه. هلا بس اليوم راح يعني راح شيك طلقتين اثنين بس، اشوف اجرب البندقيه، لانه اخلي هذه سند الها حتى ما تتشخط. اخ يا عيال وينها؟ خليني اجيبها لحظه. هي خليني اسد الباب. ها يلا انا وياكم. ها شوف راح نشوف شو راح يصير يا رب. دقيقه هاي هنا بس خل اطلع المخزن مالتها. يلا وين شو ما علي هذا الموضوع. هيجي يلا هاي هيجي، خل اطلع المخزن. طلعته المخزن، وهاي هنا خليها سنة مؤقتا اوقفي. اخلي واحدة وين؟ بالمخزن، طلقة بالمخزن. والله خلنا نروح كم طلقة، 3 طلقات. يلا ان شاء الله ما حد يحوش. يلا وهسه هاي واحدة خليها بالسبطانة. شوف هنا راح اضرب طلقة واروح اشوف هاي شنو الفيلم. دقيقة ننزلها. هسه الامان نزلته، راح اضرب طلقة زين، طلقة واحدة وارجع اشوف شلون الفيلم. خلي انزلها، اخلي هذا المخزن الشاجور بيه كلهم 3، لان ضربت حوالي 48 وحده كافي انسطرت. اريد اشوف بندقيتي جيده لو لا، وبعدين حتى اذا هذا حتى بدنا انا اسوي اربطها. اي ذولاك منك عالقيها دق زين يابا. شوف هاي الغرفه بس اشوفكم اياها. شوف الغرفه شلون مسويها هاي الغرفه، حتى شنو الصوت يسوي يعني ينزل الصوت. شوفوا ايش قد شغلات حاطيها هيك مثل الدواشق على بالك. شوفوا علشان يعني على مود الصوت ينزل او يروح يعني يخفت، يعني صوت عالي جدا. هسه راح اضرب. ها يلا هسه خل اشوف اتحضر على الامان بعد ما مجرد. هسه شو اسوي؟ اشوف وين الهدف مالتي. او بعيد هذا، راح اقربه شويه. شو خليه على 6 تقريبا 6. 6 بربع هيجي صار. ما اقدر اشوفكم اياه، اشوفكم اياه بال لحظة خل اشوف. هسه الامان، هسه صار الامان صبعي بعيد عن حجرة الزناد. هسه تقريبا راح ارمي. شوف يلا. شوية لازم على كيف، ما استعجل. هذا الشخص كلش صغير، خل اكبرها بعد، خل اكبرها بعد. الشخص كلش صغير للاسف. احسن. بس لا يوقع الموبيل من اضرب، بس لا يوقع الموبيل. اتمنى ما يوقع. خل اثبته زين، لان يصير صوت رهيب. شلون صوت عالي. هسه الوضع الظرف اخذه مالتي خليه. هسه شو اسوي؟ ايش راح اسوي؟ هسه اروح اخذ البندقية وياي طبعا واشوف شنو الفيلم. يلا الى اللقاء. خل اسوي يعني stop.